الدرس الثاني: حروف الهجاء المركبة. با نون نون، تا يا نون، يا تا نون، ثا ثا نون، جيم، حا، خا، حاثا، خابا، جيم تا، تاحاتا، يا جيم با، با خاتا، تا، ها، باتا، ياها، تاها، نون تا، ها، ياها با، باها ألف، باها ميم، دال، ذال، جيم دال، خا ذال، را، زا، جيم را،